السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم عن قرية روزانا بالساحل الشمالي. قرية من أهم القرى اللي موجودة في الساحل الشمالي القديم. مكانها بالظبط موجود في كيلو 56 طريق اسكندرية مطروح. القرية مش بعيدة، تعتبر قبل اسكندرية. القرية فيها خدمات كويسة جدا. هتكلم النهاردة عن مميزاتها وعن عيوبها. اللي في شمالنا ده كان فتح الله سوبر ماركت، من أكبر الأماكن الموجودة للخدمات. طبعا في أماكن عربيات توصيل للزوار داخل القرية وللحركة داخل القرية، طبعا بماديات. هنتكلم عن حمامات السباحة اللي موجودة في القرية. في حوالي 15 حمام سباحة، منهم حمام خاص بالأكوا زي ما احنا شايفين في الفيديو، وكمان في حمامات سباحة عليها أقوى للأطفال. كلها قريبة من بعضيها. القرية كلها تقريبا على حوالي 3 كيلو، فكلها مش بعيدة. هي طبعا التحرك هيبقى بعربية، أو لو انتوا من هواة المشي فبالمشي. المساحات كلها قريبة من بعضيها يعني. كل منطقة فيها حمام سباحة قريب من الشاليهات، علشان المشي ما بقاش كتير، بس معلهاش أقوى. هو ما في مكان سباحة بس مخصص للأقوى. هنتكلم برضو عن المساحات اللي موجودة. طبعا في مساحات خضراء كبيرة جدا جدا في المكان، ودي من مميزاتها طبعا. الشاليهات، أنا كنت واخدة الشاليه الدور الأرضي، وواخدة شاليه الدور الأول فوق بعض، فهوريكم طبعا المساحات اللي جوه والفرش. وتقريبا ده اللي موجود في معظم الشاليهات اللي بالمكان. الجنينة الأرضي فيها زي ما انتم شايفين شواية ومكان للقعاد وأنتريه. فيها مساحات كبيرة للعب عشان الأطفال. طبعا في بيتش باجي بره، في ألعاب بره، في كافيهات. هتكلم عن كل حاجة بالتفصيل. ده الشاليه من جوه مكون من أوضتين، كل أوضة فيها سريرين 3، فيها مراتب موجودة احتياطي، في مطبخ أمريكاني، في صالون، في أنتريه في الصالة. يعني يومين 3 أسبوع الجو هيبقى لطيف، مش صعب في الاسترخاء يعني. الحمام مجهز برضو بغسالة، يعني هي كاملة للمعيشة عموما. الفرش بيبقى معقول. طبعا مش فندق يعني 5 ستارز زي اي فندق في الاماكن السياحية، بس شقة تقضي الغرض، يعني فيها كل الامكانيات اللي بنحتاجها كده كده للاستخدام اليومي يعني. الدور التاني برضو ليه مدخل من بره. انا كنت واخدة المنطقة الخاصة بالبسينات اكتر من البحر، يعني انا اقرب للبسينات وفتح الله والسوبر ماركت والخدمات. يعني البوابة تقريبا ما فيش حوالي 300 متر او اقل كمان. فانا في منطقة جي، دي اقرب منطقة من البوابات او البوابات تقريبا. فدي بالنسبة لي اقرب للبسينات والخدمات. لو انا من هواة البحر اكتر هاخد اخر المنطقة، اللي هو اخر الشارع اللي هبينه لكم في الفيديو اللي بيبقى اخره البحر. ده الدور التاني عبارة عن نفس القصة برضو، مطبخ أمريكاني والريسبشن وفي أنتريه والسفرة. التشطيبات كويسة. طبعا في الأوض كلها مكيفة علشان الجو برضو حر، برضو زي أي مكان، ما بيختلفش يعني. هو مكان حر. لو انتي طالعة في 7 8 9، التوقيت ده بيبقى صعب شوية في درجة الحرارة. فأنا كنت في شهر 9، ودرجة الحرارة برضو كانت عالية وكانت الدنيا حر. بالنسبة للجو بيتظبط بعد الساعة 5 كده على البسينات وعلى البحر، لكن قبل كده فانت مضطرة تشغلي التكييفات. نفس الغرف اللي موجودة تحت موجودة فوق. تقريبا هي تقريبا بتبقى موحدة، يعني موضوع ان اللي يبقى الغرفة فيها 3 سراير ومرتبتين إضافية في حالة مثلا العدد كبير، فهي الشاليه يقضي أسرتين. فوق وتحت نفس القصة. بالنسبة لي لو هرشح، انت معاكي اطفال فخدي الدور الارضي، لان الجنينة والخضار والمساحة هتساعدهم اكتر عن اللعب، وخصوصا ان مفيش اماكن للترفيه كتير، وخصوصا في الاوقات اللي هي شبه ميتة. يعني انا رحت شهر 9، ودي اوقات ما فيهاش اكتيفيتي كتير، يعني ما فيهاش خروج، ما فيهاش فسح. في كافيهات في بداية القرية. في تمشية طبعا لو حضرتك حابة تمشي، لو حابين ننزل البسينات متأخر برضو ده متاح. البحر اخره لحد الساعة 8، بعد الساعة 8 كافيهات على البحر، وبرضو ساعتين 3 ومش اكتر من كده. فتقريبا القرية ما فيهاش خروج قوي. بعد الساعة 10 انت ممكن تخرجي عن طريق البوابة، في كافيهات بره، في بيجي باجي لو حابين داخل القرية يعني. انا في طريقي دلوقتي للبحر. هو شارع طويل من بداية البوابة لحد نهاية البحر. شارع تقريبا ممكن في حدود يعني ممكن كيلو أو أقل كمان، أقل من 1000 متر.
تمام. بين الميزه الوحيده اللي في الشارع بقى المطبات الكتير، علشان لو برضو حد سايق بيتش باجي او سايق عجله او طفل بيلعب او كده، ففي مطبات كتيره جدا علشان يتحكموا في سرعه السياره. فسرعه السياره في المكان ما بتبقاش بيسوق بسبب المطبات، فهو اوريدي ماشي بطيء جدا عشان لو قابله طفل او قابله حاجه. فدي من مميزات المكان. الشوارع كلها قريبه من البسينات وكلها قريبه من بعضها. الشارع ده نهايته البوابة اللي انا واخدة فيه، الجزء الناحية التانية كده ده البحر. زي ما قلت هو مش طويل قوي، القرية كلها على 3 كيلو، فهي مش كبيرة، بس يفضل الحركة باستخدام سيارة شخصية او سيارة العادية. ده البحر طبعا قريب، لو 3 دقايق مشي، دي بداية دي البوابة، 3 دقايق مشي هتكون عند البحر. الشوارع الجانبية طبعا حلوة في موضوع البيتش باجي او كده للولاد. بس هي القرية مشكلتها الهدوء القاتل بصراحة، وخصوصا التوقيت اللي انا طلعت فيه. اللي من حق يعني اللي بيحب الهدوء والسكينة والكلام ده، فيفضل يطلع في نهاية الشهر التاسع، شهر سبتمبر، لان الوقت دوت بيبقى فيه هدوء. طبعا دخول مدارس والجامعات بيخلي الساحل عموما واي مصايف تقريبا ما فيهاش حد. ده البحر. طبعا الجو كان لطيف جدا بعد الساعة 5، الجو بيبقى حلو جدا. ملهوش علاقة بان الجو كمان حر في مصر عموما. درجة الحرارة بتبقى حلوة لدرجة ان ممكن تحتاجوا كمان جاكيت يعني. زي ما شايفين كده في قعدات على البحر. في كل تقريبا حوالي 3-4 متر في مكان مخصص للبرجولة بكراسي داخلية يعني. زي ما شفنا كده في دش وفي حمامات لتغيير الملابس على الشاطئ قريبة برضو من بعض. مكان الكافيهات كانت بعيدة شوية عن الشارع اللي أنا كنت فيه. المنطقة اللي أنا كان فيها نهاية الشاطئ من هناك كده في أماكن للجلوس والكافيهات بعد الساعة 8، لكن قبل كده متاح إن احنا نقعد على البحر عادي جدا. بس طبعا الموجة عالية جدا، وخصوصا في الساحل الشمالي، وخصوصا في قرية روزانا كان الموجة كانت عالية قوي. ده كان منظر الغروب في التوقيت اللي أنا كنت فيه. أسيبكم تستمتعوا بمنظر البحر شوية. ده المكان بالليل بيبقى البرجولة منورة والمكان هادي، وبعد الساعة 8 في كافيهات كمان للي بيحب يقعد على البحر. المكان لذيذ جدا والاستجمام فيه حلو قوي. السوبر ماركت ده طبعا فتح الله من اكبر السوبر ماركت اللي موجود، فيه كل حاجه حرفيا، قريب جدا من القريه. في كمان شمال يمين القريه واحنا داخلين في مطعم كوكدور، بس هو بيبقى قافل في بدايه تقريبا من نص 9 او اخر شهر 9. قبل كده كان بيبقى فاتح فتره الاجازه كلها. وطبعا في كافيهات مفتوحة كتير، في بيتش باجي، في أماكن للقعاد. السوبر ماركت ده فيه كل حاجة، أكل جاهز، في اي تي ام، في كل حاجة حرفيا، فاكهة خضار مخبوزات، كل حاجة، تورت، أسماك، أكل جاهز، شامبوهات، ميك اب، مستلزمات كهرباء، سباكة، أي حاجة. السوبر ماركت كبير جدا جدا وممنوع التصوير، فأنا قدرت أجيب يعني شوية حاجات كده قليله. بس السوبر ماركت اكبر من كده بكتير، وفيه كل حاجه حرفيا وباسعار قليله جدا زي الاسعار اللي موجوده في القاهره. ممكن تكون اساسيات زي الميه زي الاكل كله بسعر مناسب جدا. من ضمن المميزات السوبر ماركت دوت والخدمات اللي موجوده فيه. عيوب المكان بس الهدوء. لو انت مش من هواة الهدوء، لو انت من هواة الخروج والفسح، يبقى تفضل تروحي مع عائلات. لو انت من هواية الهدوء وما بتحبيش الزحمة، فروحي في التوقيت ده هتستمتعي جدا جدا جدا. بس خدي بالك درجة الحرارة بتبقى صعبة. يا رب اكون قدرت افيدكم. ده كان الريفيو بتاعي النهاردة عن قرية روزانا في الساحل الشمالي، وسط الساحل الشمالي القديم، طريق اسكندرية مطروح. يا رب اكون قدرت افيدكم، الفيديو ما يكونش طويل. اشوفكم على الف خير بفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.